هقول لك على سر هيخليك ان انت تعمل اي حاجه انت نفسك تعملها من غير ما تكسل، من غير ما تماطل. اقول لك على حاجه. اول حاجه اول حاجه ودي عن تجربه بجد، ما تقولش على حد انك هتعمل حاجه وانت لسه ما عملتهاش. انك انت لما بتعمل كده انت حرفيا مش هتعمل اي حاجه، لان انت بشكل لا واعي انت بتتخيل ان انت عملت الحاجه دي خلاص، ما بيكونش عندك اي دافع او اي طاقه ان انت تقوم تعمل الحاجه دي اصلا. فدي اول حاجه. وغير كده كمان انت لما تقعد تقول للناس انا هعمل رغم ما بتعملش، فانت صعب شكلك عرق يعني، فبلاش. الحاجه التانيه وهي فكره ان انت امشي بمبدا ان انا مش لازم اعمل حاجه بنسبه 100% من اول مره، مش لازم. انا عايز اعملها حتى لو بنسبه 1%، حتى لو كواليتي 1%، ما عنديش مشكله، بس اسمي عملتها. ليه؟ لان احنا بنبقى دايما كده لما بنيجي نعمل حاجه انا عايز اعمل حاجه بص ما حصلتش قبل كده. ليه؟ لان احنا بنشوف كتير قوي، فانا عايز اعمل حاجه مميزه عشان اتشاف. حلو. فلما بتفكر انت تعمل حاجه مميزه عشان تتشاف، بتماطل بقى، بتفضل تاجل. لا اصل انا عايز اعملها بالشكل الفلاني، اصل انا عايز اصور مش عارف ايه، اصل انا عايز اعمل ايه، اصل انا عايز اقول لك على حاجه. الفيديو ده لو انا بقى شغال بالمبدا بتاع البيرفكت، لا انا لازم اروح اجيب الكاميرا واحط على فكره ده صح، اجيب الكاميرا والاضاءه وبتاع والى اخره. بس انا بصراحه لو انا حطيت لنفسي كل الحواجز دي انا مش هعمل حاجه، مش هصور الفيديو ده اصلا، هكسل. حلو. انا دي حاجه انا بحبها مش هعرف اعملها. ليه؟ حتى لو انا بحبها بس من كتر الحواجز اللي انت بتحطها لنفسك، انا عايز حاجه تبقى الحاجه دي تبقى بيرفكت، عايز حاجه تبقى ما حصلتش قبل كده، عايز مش هتعمل حاجه. فالحاجتين دول لو انت قدرت ان انت تشيلهم وتبطل تعملهم، انا اضمن لك ان انت هتكمل في اي حاجه. وبرضه مش هضمن لك 100% برضه، عشان يعني محدش بيضمن حاجه 100%، بس على الاقل هتلاقي نفسك خدت الخطوه. بس انت بس لو اقنعت نفسك تاخد 1%، هتلاقي نفسك وصلت 100% وانت مش واخد بالك. بس كده.